هلموا لنسجد ونركع لملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنسجد ونركع للمسيح، هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. اللهم أصغي إلى معونتي يا رب، أسرع إلى إغاثتي، ليخزى ويخجل الذين يطلبون نفسي، ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون لي الشر، ليعود في الحين خازن القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك يا الله، وليقل في كل حين الذين يحبون خلاصك ليتعظم الرب. أما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، معيني ومنقذي أنت يا رب فلا تبطئ. يا رب استمع صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبتي، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى أمامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، وأجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، وأضجر علي روحي واضطرب قلبي في داخلي. تذكرت الأيام القديمة، هذلت في كل أعمالك وتأملت في صنائع يديك، بسطت يدي إليك ونفسي لك كأرض لا تمطر. أسرع فاستجب لي يا رب، قد فنيت روحي، لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب. اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك، فأني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق الذي أسلك فيه، فأني إليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب، فأني قد لجأت إليك. علمني أن أعمل مرضاتك، لأنك أنت إلهي. روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة من أجل اسمك يا رب، تحييني بعدلك، تخرج من الحزن نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي، وتهلك جميع الذين يحزنون نفسي، لأني أنا عبدك. المجد لله في العلا، وعلى الأرض السلام، وفي الناس المسرة. نسبحك، نباركك، نسجد لك، نمجدك، نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك. أيها الرب الملك، الإله السماوي، الآب الضابط الكل، أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح، ويا أيها الروح القدس، أيها الرب الإله، يا حمل الله، يا ابن الآب، يا رافع خطيئة العالم ارحمنا، يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا، أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا، لأنك أنت وحدك قدوس، أنت وحدك الرب يسوع المسيح، في مجد الله الآب أمين. في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد. يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل، أنا قلت يا رب ارحمني واشف نفسي، لأني قد أخطأت إليك. يا ربي إليك لجأت، فعلمني أن أعمل هواك، لأنك أنت إلهي، لأن من قبلك هي عين الحياة، وبنورك نعاين النور. فابسط رحمتك على الذين يعرفونك. أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة. مبارك أنت يا رب إله أبائنا، ومسبح ومجد اسمك إلى الأبد أمين. لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك. مبارك أنت يا رب علمني وصاياك، مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك، مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك. يا رب رحمتك إلى الأبد، وعن أعمال يديك لا تعرض. لك ينبغي المديح، بك يليق التسبيح، لك يجب المجد، أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أمين.